التصوير والمونتاج حمزة الصغير، ميسان قلعة صالح. هاتف 0780066388 4، وبأحدث الكاميرات. عن لسان بنت عراقية أهلها معودينها، يقولوا لها أبوك بالجهاد بالجهاد، أبوها شهيد. مريت أعلى دار وطلعت بنية وصحت بالباب وين البيت راعية، قالت راح للساتر ابوي وقال ارد باكر، وانا مناطر على الباب يومي. انا صاحب اوده وفاقده وجيته يا اخويا، وحكت وياي بده وكن حاجته، قالت لي يرد وهنا مدانيته، قالت لي يرد وهنا مدانيته، واحس النار شبت كل كتر بيه. ولك علي جاك يا اخويا. قالت من يرد سالم واشوف انه اقول له صاحبك يا والد عنه، واقول له واوصي له ماشي ما نشد عنه، وبحر البيت بالبدله الجهاديه. قصر شوف تقل من المناطرات من دم ولحم والعين مو فولاد، ابوي تقل قدام اتفق معنا ان كان مكذب حتى والعوسيه. التصوير والمونتاج حمزة الصغير. طرت وجهه ودمعت لجت بعيني، وجهك بيحكي يا عم حاكيني، طرت وجهه ودمعت لجت بعيني. ولك علي جاك يا اخوي. اظن عندك خبر يا عم حاكيني، انا مدللني وين اليوم دلينا، اريد اطيح هدوم البيد مكويه. قلت لها كيف انفصل بمكان الثوب. علي جاك يا اخوي، علي شهر حياة. لا قال ما ابوك شوف اتفق مصيوب، ترى اسمك اظن فوق السند مكتوب. طيب. بويا مودعه والعشره منهيه، حطت راسها ما بين رجليها واختارت علي وشلون اراضيها. حطت راسها ما بين رجليها واختارت علي وشلون اراضيها، تقول شلون بنت هناك خليها. مثلك يا شهم بنتك عنودية، مثلك يا شهم بنتك عنودية. احنا تعلمنا نظام ابيكم يا اهل الزود، نتعلم.